اسمك ايه؟ يلا قول اسمك ايه؟ انت بقيت شاطر وبتعرف تقول. اسمك ايه؟ يلا قول ما تتكسفش. مش عارف اسمك ايه؟ مش عارف؟ صورك. اسمك ايه؟ مش عارف يقول. اسمك ايه؟ قول اسمك ايه؟ مش عارف اسمه. اقول انا ييح. اسمك ييح ولا يحيى؟ اسمك ايه؟ ييح ولا يحيى؟ مش عارف. خلاص اخد انا الشوكليت دي. اقول انا واخدها. ها اقول انا واخدها. يلا قول يحيى ما تتكسفش. طب يلا عشان نجيب لك بكره الجهاز اللي هتنفخ فيه الكور لازم تقول وتبقى شاطر. ماشي ماشي. هتقول ولا اكلك؟ لا مش هتقول. طب خلاص اكلك بقى اهي. يلا مش هتقول ولا لا؟ لا طب خلاص انت عايز اكلك بقى. انت عايز اكلك بقى صح. اكل منك حته من هنا. الله ده لذيذ قوي. الله اديني ايد التانية. اديني ايد التانية كلها. اديني ايد التانية كلها. اكل منه حته من هنا. ها هتقول ولا لا؟ لا طب تاني. اكل شعره الجميل ده. اكل شعرك الحلو اللذيذ ده.